السلام عليكم، حصة Autoscan Diagnostics عند عبد السلام Auto Volvo Scania، Auto Scania. عندنا ال VTI كالمعتاد، la documentation، manual repair of the 1.4 VTI engine Peugeot 207. خلينا من l'anglais. عندنا شوف la pompe à eau، ها هي كي deux. حنا الموتور غلقناه، غلقنا مثلا ال 10 10، هذو ال main bearings. عندك 30 150 درجة، وعندك 4 هذه 9 نيوتن متر. عندك هذا ال 11 نتاع capteur cliquetis تلقاه هنايا. هذه water pump pulley، وعندنا water pump two cylinder block 9 deca newton، 9 newton meters. كي نحولو deca newton نحولوها نلقاوها 9 نيوتن متر. كي تزير 9 نيوتن متر تلقاها سوا سوا. نزيرو نكروازيو. كروازيو باش تهبط en parallèle، ما يتكسروش فيها les tétons هذه، ما يتكسروش les tétons، و même temps ما تكسرش la pompe à eau، لانك لو كان تزير جهه الاولى ومن بعد تزيد تزير الجهه هذه تكسر لك la pompe à eau من هنا. هذه نحذروا من الخاوه، ممكن راهي صارت الاخوه من قبل، الله اعلم. بالنسبه للسيليكون هنا ما ديروش، كي تكون نظيفه ما ديروش. انا نسيت نعتلكم نديرو pause برك نرقل clé. هذا نديروه في 9 نيوتن متر، كماش 9 هكا 9 نيوتن متر. ولا نستعملو ال clé dynamométrique électronique. ما عرفت تبان ولا لا. فيه الفلاش، فيه الفلاش باش كانش ما تبان هنا. ها هي كي 0.8، هنا درنا 8 نيوتن متر ومن بعد 8.8 ومن بعد 9. نزيرو 9 خفيفة خلاص، يسمى تزير غير بالعقل. سمعني يقول طاق تحبس. C'est bon، هذه 9 نيوتن متر. نجيو لهنا كروازيو بالعقل، 9 نيوتن متر لأنها خفيفة. C'est bon، 9 نيوتن متر، 9 نيوتن متر. 9 نيوتن متر. هكا كي نغلقو المحرك كامل بلي sur les normes كيما هكا يكون عندنا موتور، يعني نقيسو هذيك 85% من خدمة la maison، يعني ما نلحقوش ما نرتقيوش الآلات، لكن الخدمة تكون نقية ونظيفة خلاص. هذا ال chemisage ما شاء الله. نجيبو كيلو مع بعض les chemises ونعتلكم كيفاش نخدمو les segments، كيفاش تستي les segments. Les segments تستيهم هنا، هذا درك نلحقو les segments ونعتلكم هنايا. بالنسبة لهذه، هذه la bague كيما نقولوا bague تاع الاخر، the conrod little and has bronze ring that is non repairable. وهذه the hole is machined to the shape of the vibe S head كذا. After assembly the bronze ring is grooved at the T grooved at the T. هذه كي تفز ما تعاود في ال VTI، صعيبة شوية هذه. شوف كاين indicatif نتاع les couleurs هنايا، يعني ال upper اللي تجي في البياله، واللي تجي the upper shell اللي هي هذه upper shell اللي هي لا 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 الكوسينيا الفوقانيه، الكوسينيا هذه اللي تجي الفوق اللي تجي هنايا ماهيش كيما هذه. هذه ال diamètre تاعها زايد على هذا لانه الضغط كامل يجي على هذه. هذه حاجه اخرى. The arrow يروح جهة الاخرين، يروح جهة ال arrow point to timing end، يروح جهة la chaîne. عندنا هذا البيستون، وتشوفوا الاخرين تاع les diamètres نتاع البيستون هذو اللي يحطوهم Q 4، Q 3، Q 1. حنا دركا نروحو للاخرين، piston rings، اللي هما هذو piston rings، ونشوفوا ال gap Y، the Y gap، the Y clearance at the gap. Fire stop ring اللي هي الاولى لازم تكون، fire stop ring اللي هي القياس نتاعها هو الاخر، القياس تاعها هو 1.2، وهذه الثانية وهذه الثالثة. Clearance at the gap، clearance at the gap عندنا 0.2 مليمتر. يعني كي تحط، خلينا نحطو السيجما ونشوفو مع بعض، نحي سيجما من هنا ونحطها هنايا ونقيسو ال gap هذاك. حطينا كما قلنا الاخرى ال ring، باش ندخلوها دركا، ندخلوها بالبيستون باش ال gap يجي سوا سوا. هذا البيستون نحصروها بالبيستون هكا باش تجي سوا سوا، هكذا سوا سوا، تحصل باش ما يجيش القياس. شفتو ال gap؟ ال gap اللي هي هذه، وهاي ال gap. عندنا feeler gauge، this is what we call the feeler gauge. كيفاه نقيسو؟ هذه تقيس، نقيس، ندير عندها عدة استعمالات، منها الاستعمال هذا، نديرو 0.20. اذا كان يفوت 0.20 رانا منعنا، يعني الخدمة راهي مليحة. ها هو هكا 0.20 فات، هكا 0.20. كاين tolérance اللي هو 0.20 وما يفوتش 0.30، normalement 0.30، 35، لانه القياس تاع ال dilatage، تاع ال dilatage، تمدد المعادن. هذه 30 تدخل forcé 30، يعني راك في les normes. كي نقيسو، نشوفو الخدمه تاع ال chemisage، ال chemisage تاعنا اللي هما piston STD، نلقاوها ما شاء الله، خدمه ما شاء الله. هذه خدمها لي صاحبي صلاح. رانا خدمني 77 بالتمام والكمال. بالتمام والكمال، les chemises في 4، ما شاء الله. سي صلاح، الإخوة les tourneurs، عمي طارق، سي خير وحكيم، جماعة كل حسام بارك الله فيهم، يخدموا خدمة نظيفة، ربي يبارك. هنا كي ناسيريو على باللي هذو نحطو هذه هنا وهنا وهنا وهنا، نفهمو باللي كي نقيسو هنايا، كي نقيسو هنا نلقاوها بالتمام والكمال. نروحو نهزو نحيو les segments تاع les pistons ونقيسو. اذا لقينا هنا ضيقة على 0.20، واش نديرو؟ ناكلو في السيجما هنايا، نقصو منها هنايا، لكن نقصو بحذر وما نخليوش الحواشي هذو ماضيين يفسدولنا la chemise، يخلقوا فيها مسارات هكا، بالفرنسي des rainures. دركا نرجعو للتركيب نتاع les pistons، نرجعو للتركيب هنا. التركيب تاع هنا هذو يتزيروا 10، 5 نيوتن متر، 10 نيوتن متر، ومن بعد دير 130 درجة. هذا اللي يحب يدير هنا لمين، هنا 30، 150 درجة، هذه 9 نيوتن متر، 9 نيوتن متر. يسمى انا نعطي لكم الاهميه اللي هم مهمين. هذا 5 نيوتن متر، 10 نيوتن متر. تقدر دير 10 direct، لكن 5 شغل باش تقرب هذه ما تفسدش. دير 10 نيوتن متر ومن بعد دير 130 درجة نتاعك في التزيار. الباقي درك ندير لكم وحده وحده التزيار نتاعها. ان شاء الله كنتوا استفدتوا ولو بالقليل. هذا راني كنت حطيته ال manuel repair تاع ال VTI، راني حطيته في la page، اللي يحب يشوف يشوف عليه. مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله.